صباح النور، ça va؟ شحوالكم؟ شعاملين بنوتات الغاليات؟ سامحوني، اللي تتفرج فيا، كانك انت بنوتة ربي يفضلك، كان انت مثلا اكبر مني ربي يفضلك ويطول عمرك يا عزيزتي، وكانك وخيا قريبه ليلي نقول لك مرحبا بيك وخيتي. الكلنا بنوتات صغرونات تحفونات. حسيلو نقول لكم صباح النور، صباح السرور، صباح الفل، صباح الدقله والحليب، صباح الفرحه، الكل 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 فرحه اللي هي باش نوزعها لكم انتوما، ونقول لكم راكم باهين، راكم تحفونين، راكم عندكم الريشه، عندكم انتوما بلاش بيكم تموت مش تموت الدنيا، بلاش بيكم داركم تطفى، داركم ما توصل لشيء. انت ساس الدار، انت راك العسله، انت التحفونه. يلزم كي تكون انت لاباس الدنيا كلها لاباس وكل شيء يمشي كالزيت فوق الماء. عزيزتي، اني توا باش ديما نحب نقول لكم اللي اني باش نظهر معاكم هكا بموجات ايجابيه، بوجهي، بضحكتي اللي كانت مروه تبكي في الفيديو، لا، باش تجيكم ديما تضحك وتفرحكم وتحفزكم وتعطيكم النشاط والتحفيز والايجابيه، خاطر السلبية في حياتنا ما يلزمهاش تكون. الى الامام في الفرحة وكل شيء. باش تقولوا مروه جيت وكانت في الفيديو اللي قبله منهارة ومحطمة، صحيح، يعني لحد الآن عندي شوية وجيعة وكل، mais اللي حسيته هذاك رديته كل قوة. خاطر علاش؟ راهو الانسان في الدنيا هذه ماهوش باش يعيش مرتين، راك ماكش باش تعيش انت مرتين عزيزتي. اللي علاش حالة القناة هذه؟ لا باش نوري مشترياتي، لا باش نوري روتينات، مع روتينات صحيح، mais مانيش باش نتفخفخ ولا نوري حاجة هكا ولا هكا، باش نعيش كيما اني. mais الغاية متاعي هي تقوية المرأة، نرد المرأة اللي موجوعة ولا حاجة نعطيها شحنة باش تشوف الدنيا بعينيها وتخمم بمنظور آخر. وخاطر كل واحد وقصته، كل واحد وحياته، كل واحد وشنو يحس. اني يمكن كنت جريئة برشا، خرجت وقلت معناتها شنو اللي يوجع فيا وكل، mais توا زاده باش نخرج لكم ونقول لكم اني معاكم يد في يد، ونكونوا نساء قويات قويين. علاش نقول قويين؟ قويين وقويين وقويين. لهنا رجعت لكم يا عسلات، يا تحفونات، يا وخياتي الغالين. به اليوم موضوعنا حلو على الاخر ونحبك تسمعوا مليح مليح. به احنا نسي شنو؟ احنا مش قوارير، احنا ربي في القرآن قال للراجل رفقا بالقوارير. رانا ياسر fragile، معناتها القارورة شنية هي؟ بلار، معناتها كي تطيح تتكسر. معناتها احنا كي نوصلوا الراجل مثلا يوجعنا بكلام، يقول لنا كلام، توصل انت معناتها تتحطم ولا توجعك الحاجة هيكية وتخليها تتأثر فيك برشا برشا، وتوصل كيما نقولوا احنا تصدق الكلام اللي يقوله لك. فما رجال كيما نقولوا احنا يشد امرأة والا خطيبته ومرته، المرأة اللي باش ياخذها، كل معناتها اي، حتى يكون الخو، mais الخو ما يوصلش يوجع اخته برشا في الكلام هذا، mais يصير ما بين les couples. الحكاية الكل يجيك مثلا يقول لك انت شكونك، انت ما تسوى شيء، انت يخي شعجبك في روحك معناتها. والراجل ساعات كي يوصل مثلا يعرف امرأة وكل شيء، والا المرأة، ما بين الراجل والمرأة يبداو معرسين وكل، يوصل يقول لها ملا منظر، كل كلام معناتها اللي اني ما نحبش نقوله توا، اما انتم راكم ما فهمتوا قصدي، معناتها ينعتها بالابشع الكلمات اللي توجع المرأة وتوجع في شخصها وكل شيء. ليه باش نقول لك لهنا الكلام هذاك، حتى كان سمعته رد بالك تصدقه، رد بالك تحطه في مخك وتبني عليه كي تغزر روحك في المراية وتبني عليه كلام الشخص هذاك. رد بالك، انت حلوة، انت حلوة حلوة، انت مزيانة، انت ما نعرفش كيفاش باش نقولها لك، انت كي تغزر روحك قول اني ما أعزش مني، ما أحلاش مني، خاطر كي ترى روحك أنت حلوة الناس الكل يراوك حلوة. علاش؟ باهي باش نقولها لكم، كي تبدا أنت ترى في روحك مزيانة وعندك هكا ميزة وكل شيء، باش تخرجها على وجهك كي تخرج للشارع، الناس باش ترى الفرحة وترى الشخصية متاعك، باش ترى الثقة اللي في النفس هذيك. علاش؟ باش نقول لك حاجة، هذه تدخل فيها الثقة، كي تعطي في روحك الثقة تولي عنصر فاعل في المجتمع. كيفاش؟ كيفاه لهنا تتلهى بروحك، كانك ماكش لاهية بروحك تتلهى بروحك، كانك من نوع اللي شادة معناتها type معين في الدبش والا موديلات معينه، لا، اوصل بدل وشوف حاجة fashion جديده، حاول بدل بدل، ما تقعدش في نفس الكادر معناتها اللي موجودة فيه. اخرج جرب كل شيء في اللبسه، شوف هذيك الحاجات ال fashion اللي طالعه جديده، شنو اللي يخرج على بدنك، شنو اللي يخليك هكا classe وعندك الريشة ويخرج عليك. كانك من النوع اللي ما تخرجش وكل شيء، لا، نقول لك اخرج، ونقول لك لا يا عزيزتي، شوف حتى صحابك مع قريت معاهم، صحاب نعرش، تتعرف على اصحاب معناتها نظاف وكل، تولي تخرج معاهم، تعطي كلمة وتاخو كلمه. هيك علاش حتى الفيسبوك هو شنو راهو يخوف شويه، خاطر ديما فما faux profil، ولازم الانسان تعرفوا شخص لشخص خير، كيكا تبدا مطمئنة وكل شيء. به لهنا زادا نقول لكم، إذا أنت حسيت روحك قلقة وكل شيء، البس وأخرج، زين وأخرج، ما تخليش الدنيا، سامحوني، تخليها تنطوي عليك. وخاصة هذا في هذا الكل نحب نرجع لكم نقول لكم ما تخليش، مانيش هذايا معناتها كيما نقولوا احنا نصد فيكم للموضوع انه الراجل نحاربوه، لا، خاطر الراجل ما يتحاربش. الراجل باللي يكون يقعد راجل وانسان، معناتها ربي خلقه معناتها باش تكون مكمل للمراه، mais ما تخليش، juste ما تخليش الراجل يعفس على كرامتك، يعفس على حريتك، يعفس على كل شيء. تكونوا سواسية ومتفاهمين. وعلاش ليه؟ فما des couples محلاهم محلاهم، تحسهم يكملوا بعضهم، عاملين جو، خالقين فرحة ما بيناتهم، عاملين جو من النواحي الكل، يعني هاو خرجوا vacances، هاو خرجوا مع بعضهم يشربوا في قهوة، هاو فكروا باش يعملوا فازات. توا ساعات تلقى des couples هاو يعملوا تحديات وعاملين قنوات ببعضهم. لذلك معناتها. نحب نحفزكم juste، معناتها انت نحب انت المراه، انت اللي شخصيتك قويه، اللي انت تحب روحك، اللي انت واثقة من روحك، اللي تحب انت تعطي لدارك وتود دارك وتود صغارك وتود زاد راجلك وكل شيء، كي يبدا به معاك. mais اللي يوصل معناتها اذا وصل لوجعك ولا حاجه، يقول لك طاح القدر وفات العيشه. لهنا توصل اللي انت كرامتك باش تتمس. لا، ما تخليش كرامتك تتمس. خليك انت حتى كان سمعت كلام وجعك، لا، ارميه التالي وقدم القدام، ما تخليش الكلام يوجعك برشا. ان شاء الله تكونوا فهمتوني. يعني اني لهنا نحب نقول لك انت عزيزتي، يا غالية، يا تحفونة، راهو شو برا مدك ال sac والا مد trousseau متاعك اللي فيه شوية مكياج. كي تقوم الصباح دلل روحك، ود روحك، وزينك الوجيه المزيان. وحتى قاعدة في الدار تحس بروحك تبدلت complètement. ود روحك الصباح، اعمل فطير باهي. اني كنت الحقيقة نعمل كاس حليب وقدمة والا حاجة ويزي. توا ملي وليت حالة القناة، صحيح تشجعت بيكم ورا القنوات الأخرى، mais حسيت حاجة أخرى. أني مانيش نتبع في القنوات وإلا نتبعها ونعمل في فطور الصباح ولا حتى شيء. لا، إني نود في روحي، إني نحب في روحي، إني قاعدة كل حاجة تحرمت منها باش نحققها. كيما تو داري كانت ماهيش كيكة، كل مرة عملت حويجة، وإن شاء الله مازلت نحلم ومازلت باش تحلموا معايا وتشوفوا شنو التغييرات اللي باش تصير. هيك علاش إني نقول لك راك قدها وقدود، راك انت العنصر الفاعل في المجتمع. كان بلاش بيك ما يجيش الراجل، راه بلاش بيك بتقفش، معناتها تقف الدار وتقف كل شيء. انت بلاش بيك كيفاش باش يجيو الصغار؟ معناتها انت راك كنز، راك كنز كبير، راك كنز. وزيد en plus كي تلقى عندك الطيبة وكل شيء، يا خسارة اللي ما يعرفش يملكها، خاطر الدنيا هذية درس جايين نقراو فيه ونمتحنوا فيه، معناتها خاطر هذية ابتلاءات من عند ربي خلقها لك في بشر باش انت توصل يشوفك في الصبر متاعك، يشوفك كيفاش باش تتحمل الدنيا، ويشوفك كيفاش عندك عزيمة، وهذاك بقدرة ربي. لهنا كما قلت لك، من هنا فصاعدا اللي انت تسمع فيا، وان شاء الله تكونوا وصلتوا للفيديو لهنا، ما نعرفش، نحبكم تحبوا رواحكم وتدلوا رواحكم. باهي، حسيلو كسرت لكم راسكم، يعني ديما حسيلو ديما نجغجغ، ديما نجغجغ، لوك لوك لوك. حسيلو هاكا قريتوني. باش نرجع لكم شوية على الروتينات اللي عملت. الكوجينة لميتها، نظفتها، معناتها رجعتك الماعون وكنستها وهيك خليتها نايمة. جيت لهنا البيت الصغيرات، هذه اللي غلبت عليا، ديما نقول لكم غلب عليا. مسحتها هاكا خاطر يرقدوا فيها ونرقد فيها اني معاهم. لازم كل مسحة، لازم تبديل الريحة باش تحسها ديما نظيفة ونجموا نبداو قاعدين فيها في السهرة وكل شيء. حسيلو لهنا روتين خفيف جيت بيه باش من كيفاش يقولوها، باش ما نزيدش نطول عليكم. توا باش تراوني برشا فيديوهات، برشا تحفيز، برشا كلام يخصك انت. علاش نقول لكم ان شاء الله تتبعوني وان شاء الله تعاونوني باش القناة هذه توصل للشروط متاع اليوتيوب. وان شاء الله يا ربي فما برشا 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 كلام باش ندرس عليه، باش نكون معاكم يد في يد، وعلاش لا نكونوا جيش المرأة القوية الحديدية اللي ما يدردحيش كلام يوجع. ما نحبش نشخص حتى شيء، mais حتى يكون كلام يوجع من مرأة لمرأة راهو، فهمتني؟ نحبك عندك ثقة في روحك وفي نفسك. باهي. ربي يخليكم ليا، وإن شاء الله كل إنسان دخل جديد للقناة نفرح به برشا برشا، ونقولوا مرحبا بك في عيلتي. ولهنا هاكا مرة نصيحة، مرة دليل، مرة كلام على الروتينات، مرة تو نشوفوا فازات جدد، مرة نصيحة في كيفاش مثلا تلاقيت انت في الدنيا مشاكل ولا حاجة، ننصحوا بعضنا برشا برشا. حاسيلو من اني تو سامحوني ما عنديش افكار برشا تو، mais باش ندرس عليهم ومش نجيكم برشا جديد، خاطر الواحد ديما يتعلم ونعيشوا ونتعلموا وكها. لهنا هكا وريتكم عظيمات هذوك معنا كالدجاجة والسردوك، نوريه لكم مرة جاية في فيديو. حاسيلو ولاو يجيبونا في العظيمات العربي، جو باش نقوي رواحنا. مالا عندي العظم العربي، شكون يحب يشري؟ الحارة الله أعلم ظرفها ب3000، والله لا نعرف. صحة وفرحة لوليداتي، يعني كي يبداو شيخين وعاملين جو مهبطين لي عظمة كاينهم مدري شنو مهبطين كنز من الفوق. ان شاء الله نكون خفيف الظل عليكم وعجبكم ال sujet اليوم، ونقول لكم بسلامة و bye bye.